ايوه استنى يا هاي هاي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طيب قناة سوانا هذا جئناكم فيديو جديد، تحدي جديد. فيديو اليوم تحدي اليوغا. لا لا استني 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 سوا، استني سوا ماسة. نعم نعم. حبيباتي حلوة الوردات. كم وردة أنا معي حاليا؟ ثنتين. عندي 4، سوار وماسة والوردتين. حبيتكم. زاكي جايز تبعتي، أنا زاكية تبعتي. جيبي ما أحلاها الوردة، جاب لي إياها بابا. بابا شكرا لك. طبعا شايفين الصورة هاي؟ اها. بدنا نعمل زيها. اها. بتعرف تعملوا زيها؟ يلا تعالوا أساعدكم. ساعدنا. سوا اعمل رجلك هاي هيك. ايوه هيك، وهاي مديها على عليك. ايوه يا عيني عليك شطورة. ماسة نفس الاشي. هذا الشيء هاي هون ماسة. يا يا يا. ها ها ضاع ظهري. ما ضاع ما زبطوها هاي، صعبة. هلا الحركة الثانية سوار وماسة، هاي الحركة الثانية تعال شوفوها. بدي هاي المكان. okay ماسة طلعي، يلا يا عيني عليك يا سوار، طلع بدنا نعمل زيها. شوف. يلا اساعدكم. تعالي ماسة. يا عيني عليك يا سوار مشترك، حط ايدك هون ماسة، ارفع. ايوه ارفع ارفع. يلا سوار، يلا ماسة ارفعي. ماسة اعطيني. يلا 1 2 3. شطورة ماسة يا عيني. ييه عملناها. سوار بدنا نعمل احنا وياك هاي الحركة. Okay finally. Okay. Finally. يلا سوار. ايوه استنى. يا هاي هاي. سوار ماسة هلا الجولة اللي بعدها، هاي الصورة. تعالوا هون انا بورجيكم اياها. Okay. ظبطوها انت. يلا الثانية، جولة الثانية، جولة الأولى. الحركة اللي بعدها. Okay ماسة. جولة الرابعة. جولة الرابعة. سوار بدنا نعمل هاي الحركة احنا وياك وماسة. عملناها. لا guys رح نعمل فيديو أسئلة وأجوبة. اسألونا بال comment أي إشي بدكم إياه عشان نجاوبكم عليه بالفيديو الجاي. عجبكم الفيديو اعملوا like، subscribe.